السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي معايا في مطبخ ديدي. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض حاجة بسيطة كده بس بتنفعنا في كتير من الأكلات. هنعمل مع بعض الكاتشب الجميل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. قبل ما أبدأ الفيديو بتاعي حبايبي أفكركم بلايك للفيديو واشتراك في القناة لو لسه مشتركتوش، ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. معايا بقى لزوم الكاتشب الحلو بتاعنا ده. انا جايبه نص كيلو من الطماطم، والطماطم زي ما انتم شايفينها كده حمرة، ولازم تكون حمرة عشان تدي لون حلو للكاتشب. كمان ما تكونش جامدة قوي، يعني تكون مستوية بس برضو مش مستوية قوي عشان يبقى فيها سوائل زي ما انتم شايفينها قدامكم كده. هنعمل فيها ايه بقى؟ هنمسكها نغسلها غسيل حلو قوي ونقطعها مكعبات وننزلها في الحلة زي ما انتم شايفين كده قدامكم، ويلا بينا ايه على البوتاجاز. هنحطها على النار تغلي بقى وتاخد وتدي كده مع نفسها، وهتنزل السوائل بتاعتها كلها. تحطيها بدون إضافة أي مية لحد ما تتسبك كده معاكي شوية، ودلوقتي هتشوفي كده الطماطم بتاعتنا على النار اهي. خلاص كده استوت. شوفي اتهرت خالص ازاي بالسوائل بتاعتها. بعد كده همسكها اضربها في الخلاط. طبعا لما تهدى، ما تضربهاش وهي سخنه، يعني تستني عليها لما تهدى وتضربيها في الخلاط. بعد كده هتصفيها بمصفى ضيقه جدا، يعني المصفى اللي معايا دي ضيقه جدا عشان نتخلص من كل البذور والقشور. وعشان تسهلي عليك التصفيه انا رجيت الخلاط بشويه ميه كده عشان كان فيه برضو طماطم، ونزلتها عليها تسهل عليكي تصفيه الطماطم اهو بالشكل ده كده. خلاص انا كده اتخلصت من كل البذر والقشر. هرجعها تاني على النار اهي، بقت معايا عصير صافي. هرجعها على النار الاول، احطها على نار عالية واقلب فيها. اول ما الاقيها بدأت تغلي اهدي النار خالص، وهنزل عليها ربع معلقة توم باودر، ربع معلقة بصل باودر، معلقة خل. وعلى فكرة برضو في الآخر تظبطيها وتشوفيها لو محتاجة خل تاني تضيفي. ربع معلقة فلفل أسود، وواحد كده بس من القرنفل، بيديها ريحة كده ونكهة حلوة. وكمان ربع معلقة من الملح، أقل كمان من ربع المعلقة بالنسبة للملح. بالنسبة للسكر هنزل معلقتين كبيرة سكر من معالق الأكل. كده هيبقى سكره مظبوط جدا جدا، يعني ما تحاوليش تزودي السكر عن كده. وتقلبي. يبقى ضفنا توم باودر، بصل باودر، ملح، فلفل، وعود واحد قرنفل، والخل والسكر. وبرضو في الاخر هشوفها محتاجة خل هزود. في الاخر خالص هجيب معلقتين مية بمعلقة صغيرة نشا، وهنزل عليها، وهو ده اللي هيربط لي الكاتشب بتاعي. واقلب فيه. النار هادية دلوقتي لحد ما ياخد قوامه. بصي بقى عامل ازاي، شوفي القوام. تختبريه ازاي استوى ولا لسه محتاج يستوي اكتر. تحطيه في طبق كده وتميلي الطبق. لو نزل سرسوب ميه يبقى لسه عايز سوا على النار، ما نزلش زي ما انت شايفه كده يبقى كده الكاتشب بتاعي تمام وخلاص، مش محتاج يقعد تاني على النار. شوفي الشكل وشوفي القوام، وذوقي بقى الطعم. ولا الحاجة انك تشتري جاهز، ودلوقتي فرصة والطماطم رخيصة تعملي الكاتشب في بيتك، مكونات انت عارفاها بدون مواد حافظة ولا اي حاجة. انا نزلت اهو في البولة الحلوة دي عشان تشوفوه. في كمان فاضل اهو في الحلة. شوفي نص كيلو الطماطم عمل لي قد ايه كمية. بصي قوام والشكل وذوق الطعم بقى. يلا حبايبي جربوا الكاتشب في البيت بالطريقة الحلوة دي السهلة البسيطة، مكوناته كلها هتلاقيها قدامك.
لو عجبكم الفيديو بتاعي لايك للفيديو، اشتراك في القناة لو لسه مشتركتوش، شاركوا أصحابكم الفيديو، فعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل جديد، وبالهنا والشفا.